अपनी दुनिया यूट्यूब चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीक़ल्लज़ीना तक़व रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده حيث نشاء ونعم أجر العاملين. وترى الملائكة من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وترى وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel अपनी दुनिया. Thank you.